بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه هنتكلم عن رسائل الخطأ او الايرور مسج اللي بتجيلك في الفنتليتور. طبعا الفنتليتور يعني الفتى المدلل للاجهزه الطبيه. يعني سعادتك لو فهمت الفنتليتور ومشتقاته اللي هو الفنتليتور والتخدير بقى والحاجات دي، يبقى انت برنس في المكان اللي انت بتشتغل فيه، في المستشفى او السنتر اللي انت شغال فيه. يعني بص، الاجهزه الطبيه الموجوده فنتليتور وتخدير وشويه حاجات حواليهم. فهمت فنتليتور وتخدير يبقى انت كده ايه، بوب البوبات في المستشفى. طيب، عشان نفهم رسائل الخطأ اللي بتجيلك اللي انت المفروض تعالجها في الفنتليتور، لازم تفهم البارامترز اللي بتبقى موجودة على شاشة الفنتليتور قدامك. طيب، احنا اتفقنا ان الفنتليتور، هو المهندس شكري كان نزل المكونات الداخلية بتاعته. تعال نشوف الدايرة الخارجية بتاعت الفنتليتور بتتكون من ايه. عندي كده الفنتليتور، دي الشاشة عندي اهي، ماشي. بيبقى شكله كده بالظبط في معظم الأجهزة يعني. ادي الفنتليتور. طيب، قلنا ان طبعا بيبقى فينا الشاشة، وهنا مجموعة الزراير والنوبز اللي انا بتحرك بيها في القيم بتاعتي، اللي غالبا الدكتور هو اللي بيظبطها. يعني انت كفني او مهندس في مستشفى، مش انت اللي بتظبط القيم دي. بتبقى معتمدة على حالة البيشنت بتاعنا، واللي بيظبطها المفروض ايه؟ الدكتور، او بيعرف الممرضة وهي تظبطها. طيب، الدايرة الخارجية بتاعت الفنتليتور او السيركت بتاعته بتبقى عاملة ازاي؟ بياخد من الجهاز لفين؟ للهيمودوفاير. الهيمودوفاير ده قلنا اللي بيسخن الهواء ويرطبه عشان يدخل على البيشنت. يبقى من الجهاز للهيمودوفاير، ومن الهيمودوفاير لايه؟ للبيشنت. تمام كده. طيب، ده اللي هو في خرطوم الشهيق. يبقى من الجهاز للهيمودوفاير عشان يسخن ويرطب وبعد كده يدي للمريض. ادي المريض. طيب، بياخد من المريض على فين؟ دي بيسموها الواي كونكشن. بياخد من المريض على فين؟ على الجهاز، صح. ده اللي هو في الاكسباير، بيودي الثاني اكسيد الكربون على الجهاز. وهنا بيحط لي الايه؟ الووتر تراب، اللي هي مصيده الميه، عشان الميه اللي في بخار الميه اللي في النفس بتاع المريض ما يدخلش يبوظ ايه؟ اي حاجه في الجهاز. يبقى بياخد من الجهاز على الهيمودوفاير، ومن الهيمودوفاير على البيشنت، وبياخد من البيشنت على ايه؟ على الجهاز تاني. ده اللي هو في الشهيق، وده اللي هو في ايه؟ في الزفير. وقلنا الووتر تراب او مصيده الميه اللي هي بتعمل ايه؟ بتصطاد الميه اللي بخار الميه اللي في النفس عشان ما يدخلش يبوظ لي ايه؟ الاجهزه. وفايده الهيمودوفاير ان هو بيسخن لي الهواء وبيرطبه عشان ما يدخلش يعمل لي مشاكل في رئه المريض. طيب، سعادتك لو جيت على الشاشه بتاعت الفنتيليتور دي، ايه البارامترز اللي بتبقى موجوده عليها؟ وهنشرحها عشان تفهم منها. لو رسائل الخطا جات لك تقدر ايه؟ تفهم الدنيا فيها ايه، وتعرف تحل المشكله دي. تعال نبص على شاشه الفنتيليتور. هنا بيبقى مكتوب عليه ايه او موجود عليه ايه. طيب، اول حاجه اللي هي مكتوبه دي شاشه الفنتيليتور، طبعا انا مصورها من المستشفى. اول حاجه بيبقى مكتوب عليه ايه؟ الفي تي. ايه هو الفي تي؟ الفي تي ده يا جماعه اللي هو التايدال فوليوم. ماشي. الفي تي اللي هو التايدال فوليوم. التايدال فوليوم ده بقى اللي هو ايه؟ كميه الهواء اللي انت بتدخلها، كميه يعني الميكس اللي انت بتدخله المريض من هواء واكسجين لرئه المريض، اللي هو حجم الخليط الغازات اللي انت بتدخله للمريض. احنا قلنا ان الفنتريتور بيبقى داخل له اوتو واير، بيخلطهم ببعض عن طريق الميكسر اللي جواه، ويطلعهم بنسب معينه الدكتور بيحددها. هنتكلم عليها دلوقتي. فالفي تي اول بارامتر عندي، الفي تي اللي هو التايتال فوليوم، او الحجم الذي يتم ادخاله للمريض. حجم الغازات يعني، حجم الغازات اللي بدخله المريض، اللي هو حجم الرئه. وعاده بتكون في الناس الادلت اللي هم البالغين حوالي كام؟ 500 ملي لتر، اللي هو نص لتر. يعني 500 ملي لتر اللي هو نص لتر. هنبص كده، بص عندنا مظبوط على كام؟ هلاقي مكتوب عندي الفي تي 500 ملي لتر. 500 ملي لتر يعني نص لتر، حوالي نص لتر. طيب، عرفنا يعني ايه التايدال فوليوم؟ تايدال فوليوم. طيب، عندنا التي انسبيريشن بالسكند. تاني بارامتر عندي التي انسبيريشن. التي انسبيريشن ده اللي هو زمن ايه؟ اللي هو زمن آه
التنفس، زمن النفس تي انسبيريشن اللي هو زمن الشهيق. زمن الشهيق عندي 1.5 سكند. دي بيظبطها ايه الدكتور برضه عندنا، او بيخلي التمريض يظبطوها، اللي هي التي انسبيريشن. طيب انا عندي برضه الريت بيرس بير مينيت، هو حاططها لي 12. الريت بيرس بير مينيت يعني المريض بتاعي هيتنفس قد ايه كل دقيقه. عندي كام نفس كل دقيقه؟ النفس طبعا بيتكون من شهيق وزفير، يعني انا بعمل كده شهيق وزفير. الاتنين دول الاتنين دول اللي هو الاتنين دول عددهم في الدقيقه مع بعض اللي هو عدد ايه مرات التنفس في الدقيقه. طب انا حددت في الاول التي انسبيريشن، فطبعا ان انا عندي عدد مرات التنفس، فالجهاز ممكن مع بعض الجهاز مع نفسه في معادله جواه بيحدد لي ايه، ممكن يجيب لي زمن الاكسبيريشن اللي هو زمن الزفير. يعني انا عندي التي انسبيريشن اللي هو زمن ايه الشهيق، وعندي عدد مرات التنفس كلها في الدقيقه. عن طريق الاثنين دول من معادله جوه الجهاز ببساطه جدا اقدر اجيب ايه، او الجهاز بيكون عارف الاكسبيريشن. طيب الجهاز بيبقى عارف الاكسبيريشن. طيب عندي برضو بارامتر مهم جدا اللي هو O2 فوليوم. الاو2 فوليوم احنا قلنا ان الدكتور ان الجهاز بيدخل له الاكسجين والهواء، والطبيب هو اللي بيحدد لي نسبه الاكسجين اللي داخله مع ايه، مع الميكس بتاعي. في معظم الاوقات معظم الحالات اللي انا شفتها قدامي الدكتور بيبقى مخلي الاكسجين 100% او 90%. يبقى احنا عرفنا عندنا دلوقتي التايدال فوليوم اللي هو حجم الرئه بتاعه المريض او حجم الميكس اللي انا بدخله من الفنتليتور. طيب التي انسبيريشن اللي هو زمن الشهيق. الريت بيرس بير مينيت بي ام، يعني بيرس بير مينيت اللي هو 12 ده يعني عدد مرات التنفس في الدقيقه. طيب عندي عدد مرات التنفس في الدقيقه وعندي زمن الشهيق، يبقى الجهاز ممكن يحسب لي منها ببساطه ايه، زمن الزفير اللي هو الاكسبيريشن. طيب عندي الاوتو فوليوم اللي هو حجم الاكسجين الداخلي في الميكس بتاعي، اللي هو عاده الطبيب بيخليه ايه من 100 من 90 ل 100 على حسب حاله البيشنت برضه، بس الشائع ان هو بيخليه ايه 100%. طيب عندي حاجه اسمها البيب. البيب دي ايه قصتها بقى؟ البيب دي ايه قصتها؟ دلوقتي انا عندي عمال ادخل الهواء، ركز يا احمد على دي، الهواء داخل اهو، الميكس داخل اهو على رئه المريض، دي رئه المريض مثلا، والهواء داخل عليها ماشي. طيب الهواء دخل في الشهيق، طيب هيخرج في الزفير. هل انا اخرج كميه الميكس اللي عندي ده كله؟ لو خرجته كله والجهاز بدأ يسحب لي يشفط لي الميكس اللي جوه في عمليه الزفير، ايه اللي هيحصل؟ هيحصل كده بالظبط. انا عندي دي كانت مليانه اثناء الكلى بتاع الرئه كانت مليانه اثناء الشهيق، اتملت بالغاز. طيب اثناء الزفير الجهاز هيروح شافط لي كل الغاز اللي جوه، فيروح خلي لي الرئه عامله كده تمسك تلزق في بعضها، فممكن تموت لي البيشنت او تخرب لي الرئه بتاعه المريض. فهو بيقوم عامل ايه بقى الفنتليتور؟ عامل حسابه انه بيسيب لي حاجه اسمها البيب. البيب دي بيخلي لي شويه ميكس في ايه في الرئه، بحيث ان هو يخلي لي الرئه مثلا ايه بعد ما تتشفط تبقى كده، ما تتشفطش كده، ما يبقاش الجدارين لازقين في بعض كده، كده غلط. بيسيب لي حوالي بريشر 5 هنا في الرئه دي، عشان الرئه الجدار ده والجدار ده ما يلزقوش في بعض والبيشنت يموت او يحصل له مشاكل. فبيسيب لي شويه من الميكس، بيسيب لي شويه من الميكس في قلب الرئه عشان الرئه ما تلزقش في بعضها. خلاص عرفنا يعني ايه البيب. هو حاطط لك هنا القيمه بتاعتها 5 سم. بيحسبها بالضغط عندي، بيحسبها بالضغط، فسايب لي ضغط 5 جوه. عشان ايه ضغط 5 ده؟ جاي نتيجة ان الغاز الميكس بتاعي سبت منه شوية جوه الرئة، فبالتالي الرئة الجدران بتاعتها مش هتلزق في بعضها. طيب الرئة دي بنشوفها في ايه بقى؟ اوريها لكم في مؤشر بس مش دلوقتي، هتشوفها على ايه، على الجهاز بتاع المريض. في حاجة تانية في حاجة تانية عندي برضو في البارامترز اللي هي الاي تو اي ريشيو، اللي هي الاكسبيريشن تو انسبيريشن تايم. مش احنا قلنا ان الجهاز يحسب الاكسبيريشن تايم مع نفسه؟ حسبها هنا اهو. انا كان عندي الاكسبيريشن الانسبيريشن تايم اهو، وعندي الاكسبيريشن تايم حسبها من معادله جوه الايه جوه الجهاز. ده المعدل بتاعها، يعني بيتنفس بمعدل 1 ل 2.3 من 10، يعني بياخد شهيق مره قصاده 2.3 من 10
زفير. طيب زمن الاكسبيريشن تايم كام؟ الزمن بتاع الزفير 3.5. حسبها طبعا الجهاز من معادله ايه موجوده جواه عن طريق البارامترز اللي دخلتها وقلت هدخلها في الاول، التي انسبيريشن والريت بتاعي اللي هو عدد مرات التنفس في عدد مرات التنفس في الايه في الدقيقه. انت ممكن مع نفسك تحسبها تجيب منها الايه التي اكسبيريشن والاي تو اي ريشيو اللي هي الاكسبيريشن تو انسبيريشن، اكسبيريشن تو اكسبيريشن تايم. طيب عندنا ايه تاني بقى ممكن نقول عليه هنا؟ البي اي دبليو مصطلح مهم جدا. البي اي دبليو اللي هي ايه؟ البريشر اير واي. انا عندي دايره الضغط جوه الجهاز دي بيسموها البريشر اير واي كلوزد سيركت. طيب البريشر اير واي دي هتجي لي معظم رسائل الخطأ بتتكلم عن البريشر اير واي دي. طيب هنشوف دلوقتي هتجيلنا في رسائل الخطأ ازاي. نشوف بقى رسائل الخطأ. المفروض انت كمهندس او كفني المفروض يبقى معاك على الموبايل بتاعك الصفحتين من المانوال اللي هم فيهم الترابل شوتنج او حل المشكلات، كل الارم والسبب بتاعه ايه، عشان تبقى انت ايه لو حصلت لك مشكله تشوفه والحل بتاعها. احنا بقى بنفهم مع بعض ايه الحاجات او المتغيرات اللي بتظهر لي اصلا في الالارم مسج اللي عندي. طيب بيقول لي هنا بص، ده الاير واي بريشر هاي من اشهر رسائل الخطا اللي بتجيلك في الفنتليتور. الاير واي بريشر هاي يعني ضغط الدايره بتاعتي عالي. طب انت فكر كده مع نفسك قبل ما اديلك الحل، ايه اللي يخلي الضغط في الدايره دي عالي؟ ايه اللي يخلي الضغط في الدايره دي عالي؟ اول حاجه لو عندي اي تاني في الانبوبه في الانابيب بتاعتي، لو الانابيب بتاعتي فيها اي تاني هتاثر لي على البريشر بتاع الدايره وتخلي لي الايرور مسج تظهر. يبقى انت اول حاجه يا برنس اول ما تظهر عندك المسج ايرور ديت هتروح على الدايره بتاعتك تشيك عليها، تشوف فيها مثلا الممرضه مش واخده بالها ومتني منها جزء، في جزء في مثلا اي حاجه محطوطه على الانبوبه مخليه البريشر بتاعها يعلى. ما انت لما الانبوبه دي بتتنى بتضيق القطر بتاع الانبوبه فبالتالي البريشر بتاعك بيزيد. خلاص نشوف هنا هو قايل لنا في الحل بتاعها هيكون ايه. بيقول لك ايه بقى؟ فنتيليشن هوس. الفنتيليشن هوس بتاعتي دي فيها تانية او فيها ايه او فيها مشكله، لما بتتنى القطر بتاعها بيقل فبالتالي البريشر بيزيد. زي ما قلنا قبل كده لما بيبقى عندك خرطوم الميه اللي انت بترش بيه قدام البيت لما بتتك عليه بتصغر القطر بتاعه فبالتالي البريشر بيزيد. طيب ايه تاني ممكن يكون موجود؟ لو عندي المريض نفسه ما دام اتوصل بالبيشنت اهو، لو البيشنت نفسه عمال يكح او عنده مشكله عمال يضغط هواء في قلب الانبوبه دي في قلب الانابيب دي، لو عمال يكح معناه انه عمال يدي هواء في قلب الانبوبه، يدي هواء دي معناه ان هو عمال يزود لي الضغط بتاع الانبوبه. فالمفروض برضه تروح على الممرضه تقول لها اتاكدي لي من البيشنت اللي عندي، شوفي في اي مشاكل ولا لا، شوفي لي في اي مشاكل ولا لا. ممكن يكون في حاجه محشوره في ظروف عمال يكح وده حصلت قدامنا كتير. بتروح تشيك على الدايره اللي في قلب المريض تشوف اذا كان في اي مشكله ولا لا. طيب في عندي حاجه تانية بقى بتبقى من برمجه الجهاز نفسه، يعني اللي مبرمج الجهاز مخلي لي انه اعلى ضغط يتحمله مثلا مثلا اي رقم 100 مثلا، وانا الضغط اللي عندي ده يعني انا مبرمج الجهاز عن ماكسيمم بريشر اير واي مثلا 100 وانا الضغط بتاعي والله في الانبوبه طلع 110. لو هو حتى نورمال بس انا مظبط الجهاز ان الماكسيمم بتاعه 100 يبقى هيديني ايرور، لان انا قايل للجهاز انت خلي الماكسيمم بتاعك 100 وفي نفس الوقت جالي البريشر في الدايره 110. فحتى لو هو نورمال دي طبعا ارقام افتراضيه انا بقولها مش لازم تكون هي، حتى لو كان الضغط بتاعي ده نورمال فبسبب ان انا مظبط اصلا الماكسيمم الابر ليميت من عند الابر ليميت واللو ليميت، هنقول ده مثلا اعلى قيمه انا مظبطها للبريشر اير واي ودي اقل قيمه انا مظبطها للبريشر اير واي. تخيل مثلا مظبطها ما بين 50 وما بين 110.
والبريشر بتاعي والله جالي كام؟ 120. انا قايل للجهاز اصلا لو جالك 110 اديني الارم. طب لو البريشر نزل مثلا لل 30 هيديني برضو الارم، لان انا مظبط الجهاز قيمه البريشر اير واي ما بين 50 و 110. فممكن يكون ايه انا عندي كده. طب لو هي نورمال اعمل ايه؟ هدخل على الاعدادات بتاعه الجهاز واقول له خلي لي والله البريشر اير واي دي خليها 160 مثلا، عشان يبقى القيمه ضامن ان القيمه اللي هتطلع لي اقل من القيمه اللي انا مظبطها عليها، وبالتالي ما يديليش ايه؟ ايرور. تاني حاجه عكسها بقى، البريشر الاير واي بريشر لو. طيب الاير واي بريشر لو دي معناها ايه؟ يعني الضغط في الدايره دي قليل. بالعقل كده الضغط قل ليه؟ نتيجه نتيجه ايه يا احمد؟ تسريب في الدايره. ممكن يبقى عندي تسريب في ايه؟ في الدايره دي. تسريب في الدايره معناه ان الغازات اللي جوه الدايره بتتسرب، فبالتالي البريشر اللي عندي ايه؟ مش مظبوط. معناه ان في عندي تسريب في ايه؟ في الدايره. او بيقول لي ليكينج اور ديس كونكشن. يعني ايه؟ في وصله مثلا عندي فاصله. احيانا التمريض بيبقى سايب مثلا الغطا بتاع الهيموديفاير ده مفتوح، او في وصله مسربه. ده كل ده بيديني البريشر اير واي لو. خلاص. طيب احنا قلنا يا جماعه الحساسات اللي موجوده عندي في الفنتليتور. ايه مجموعه الحساسات اللي بتبقى موجوده عندي في الفنتليتور؟ اول حاجه عندي اوتو سنسور، صح ولا لا؟ انا قلت ان انا بدخل اكسجين وهواء لجهاز الفنتليتور، يبقى لازم انا اكون متاكد ان النسبه اللي الدكتور ظابطها هي النسبه اللي داخله للمريض. يعني ما بقاش ظابط الفنتليتور على 100، الدكتور عايزه 100 والفنتليتور يديهولي 30 للمريض، المريض هيروح في داهيه طبعا. طيب فبعمل ايه بقى عندي حاجه اسمها اوتو سنسور، بحيث ان انا اتاكد من ال اتاكد من ان نسبه الاكسجين اللي عندي اللي انا مظبطها او الدكتور مظبطها هي النسبه اللي داخله لايه؟ للمريض. طيب عندي ايه تاني سنسور موجود؟ عندي بريشر سنسور، حساس ضغط. ليه حساس ضغط؟ انا ظابط الضغوط بتاعتي في الفنتريتور على قيمه معينه، وراح مدخل لي قيمه تانيه راحت مفرقعه رئه المريض. ينفع؟ ما ينفعش. فعشان كده بحط ايه؟ بريشر سنسور، عشان يقيس لي البريشر اللي احنا كنا بنتكلم دلوقتي، البريشر اير واي، الضغط جوه الدايره بتاعتي جوه رئه المريض. طيب عندي ايه تاني؟ عندي تمبريتشر سنسور، حساس حراره. ليه؟ ما احنا قلنا ان احنا عندنا الهيموديفاير بيظبط درجه الحراره عشان تبقى مثلا 37 بنفس قيمه الايه؟ الحراره الموجوده في جسم الانسان، عشان ما تاذيش المريض. فبالتالي عايز بريشر تمبريتشر سنسور. عندي ايه تاني؟ عندي سنسور مهم جدا اسمه فلو سنسور، عشان يقيس لي كميه الميكس اللي انا الفلو بتاع الميكس اللي انا مدخله للمريض. يعني انا عايز اعرف انا دخلت قد ايه للمريض، بدخل له قد ايه، كام لتر في الدقيقه، كام لتر في الدقيقه مثلا. يبقى انا اعرف ازاي؟ عن طريق الفلو سنسور. اي سنسور في جهاز الفنتليتور المفروض يتعمل له كالبريشن، يتعمل له معايره. لو ما تعملوش معايره هيفضل يديلك ايه؟ رسائل الخطا. هنشوف رسائل خطا مثلا هنا خاصه بالسنسورز. عندي رساله برضو مهمه جدا بتجيلي، اللي هي الاف اي او 2 هاي. دي ساعات بتبقى مكتوبه في بعض الاجهزه نسبه الاكسجين بتبقى مكتوبه الاف اي او 2، اللي هي نسبه الايه؟ نسبه الاكسجين اللي قلنا بتدخل مع الميكس اللي الدكتور بيحددها، واللي قلنا ايه؟ في معظم الحالات بتبقى من 90 ل 100 يعني. الاف او 2 هاي. ففي رسالات خطا بتقول لي ايه؟ عندك نسبه الاكسجين عاليه قوي. طيب نسبه الاكسجين عاليه قوي دي بتيجي منين؟ بقول لك يا باشا ان السنسور بتاع الاكسجين ما بيبقاش ايه؟ متعاير. المفروض كل فتره ان انا بعمل معايره للسنسور بتاع الاكسجين ده. السنسور بتاع الاكسجين ده اول ما انا بجيبه بفتحه من العلبه بتاعته، اول ما بجيبه وبفتحه من العلبه بتاعته بيحصل لي ايه؟ بيبدا يعد لي عد تنازلي في الاكسبيرد بتاعه. يعني ايه؟
انا فتحته النهارده اهو، بيبدا من تاريخ اليوم اللي السنسور ده يشم فيه الاكسجين اللي في الهواء، يبدا يبقى دخل في مرحله الاكسباير. فهو بيديني الجهاز بيديني اصلا ان الاكسجين سنسور ايه، في مشكله. فانا ببدا يا اما اعمل له كاليبريشن، لو ما ظبطش بعمل له ايه، بشوف الاكسباير بتاعه، لو اكسبايرد بغيره. ونفس الكلام في الفلو سنسور. طيب عكس رساله الخطا ده اعطيني ايه، الاف اي او 2 لو، نسبه الاكسجين قليله. كان المره اللي فاتت عاطلي ايه، نسبه الاكسجين عاليه. قال لي نفس الكلام، اوتو سنسور نوت كاليبريتد، عندي حساس الاكسجين مش ايه، مش متعاير. فكل دي اخطاء بتبقى تحصل بسبب ايه، مشاكل حساس الاكسجين. طيب بيقول لي برضو بالنسبه لمشاكل الحساسات، ديفايس اهو رساله الخطا دي بيقول لي ديفايس ديفايس اوفر تمبريتشر، يعني الجهاز عندي درجة الحرارة بتاعته عالية جدا. فبيبقى من ايه بقى، ديفايس اوفر تمبريتشر، يعني ما معناها ان الحرارة داخل الجهاز عالية جدا. بقول لك اعمل ايه بقى، في حاجة اسمها عندي الفلتر بتاع الضغط، اللي هو بتاع يعني الغبار اللي بيبقى فيه وانت داخل على الجهاز، بيبقى عندي فلتر ضد الغبار عشان ما يملاش الجهاز غبار. لو الجهاز اتملى غبار من جوه، درجه حرارته بترتفع. وبعدين اشيك برضو على التمبريتشر سنسور، واشيك على الهيموديفاير، واشيك على البورده بتاعه الجهاز. ممكن لو المروحه اللي في الجهاز مش شغاله هيديني نفس الايه، نفس الايرور ده. طيب في عندي رسائل خطأ ايه ممكن مش مشهوره ممكن تقابلني، اللي هو الفلو سنسور بيديني رساله ان بيديني رساله تعجب في فلو سنسور في مشكله. الرساله دي معناها ان الفلو سنسور في مشكله. دي معناها ان الفلو سنسور في مشكله اهي. طيب بيقول لي ايه بقى الحل بتاعها، بيقول لي ان الفلو سنسور في مشكله او عاوز يتعاير. طيب عندي ايه رسائل تاني ممكن تقابلك، اشهر الرسائل، internal battery failed، يعني عندك المشكله في البطاريه بتاعه الجهاز الداخليه ايه، فيها مشكله. بس هو الرسائل المشهوره جدا اللي هي بتاعه البريشر اير واي هاي، والبريشر اير واي لو، وعندك نسبه الاكسجين عاليه او منخفضه، وعندك مشاكل بتاعه الحراره، وعندك ايه تاني، التايتل فوليوم هاي والتايتل فوليوم لو. نبقى نكمل لكم بقى رسائل الخطأ دي بإذن الله في المرات الجاية.